الليلة الماضية حدث لي شيء لم أتوقعه. استلقيت للنوم، وبعد دقائق قليلة شعرت به. ذلك المخاط السميك الذي بدأ يتجمع، تلك الرغبة الملحة في السعال التي لا تتوقف. جلست، حاولت التخلص منه، لا شيء. استمر في العودة، ولحظة فكرت فنهضت. ذهبت مباشرة إلى المطبخ، أعددت مشروباً بسيطاً، لا شيء معقد. شربته، ثم عدت إلى السرير. وما حدث بعد ذلك صدمني حقاً. في وقت قصير أصبح المخاط أرق، أسهل في التخلص منه. بدأ السعال في التباطؤ بطريقة لم أتوقعها، ولم أستطع تجاهلها. في الساعة 4 صباحاً قادت سيارتي إلى عيادتي، لأنني كنت بحاجة إلى فهم كيف يمكن لمشروب بسيط أن يغير الطريقة التي يتعامل بها الجسم مع المخاط بهذه السرعة. بعد سنوات كجراح، رأيت كل أنواع العلاجات، لكن هذا كان مختلفاً. هنا ما لا يدركه معظم الناس: في الليل يتغير جسمك، تبطئ عملية التصريف، يسماك المخاط، ويبدأ في الاستقرار في حلقك وصدرك. لهذا السبب تشعر بالسوء لحظة استلقائك، ولهذا السبب لا تنجح معظم الحلول في معالجته. رأيت مرضى يجربون كل شيء: شرابات، حبوب، بخاخات، ويستيقظون كل ليلة مع نفس السعال، ليس لأنهم يفعلون شيئاً خاطئاً، بل لأن لا شيء يغير الطريقة التي يتعامل بها الجسم مع المخاط في تلك اللحظة. ما عانيته تلك الليلة جعل شيئاً واحداً واضحاً: المشروبات البسيطة المستخدمة بالطريقة الصحيحة قبل النوم يمكن أن تغير هذه العملية بسرعة، ليس على مدار أسابيع، بل في غضون ساعات. في هذا الفيديو سنكشف عن 5 مشروبات قوية يمكنك تناولها قبل النوم، مرتبة من الأقل فعالية إلى الأكثر قوة. والمشروب الثاني هو شيء يتجاهله معظم الناس، لكن يمكن أن يزيل المخاط أسرع مما تتوقع. إذا كنت مهتماً بمعرفة مصدر هذه المعلومات، فقد أضفت التفاصيل في الوصف أدناه. قبل أن نواصل، كم عمرك؟ ومن أين تشاهد؟ أقرأ كل التعليقات. الآن دعنا نبدأ بالمشروب الخامس، لأنه يبدأ العمل من الليلة الأولى. المشروب الخامس: حليب الكركم الذهبي. يعرف معظم الناس الكركم كتوابل صفراء لامعة تعطي الكاري لونه، لكن قلة قليلة تفهم مدى قوة الكركم في إزالة المخاط من مجاري التنفس ليلاً. المادة الفعالة في الكركم تسمى الكركمين، وعملها مختلف تماماً عن أي شيء ستجده في الصيدلية. عندما تلتهب مجاري التنفس، سواء بسبب الحساسية، التلوث، الهواء البارد، أو حتى ارتجاع الحمض، يحفز جسمك استجابة انتهابية. هذا الالتهاب يجعل الخلايا المنتجة للمخاط في رئتيك وحلقك، خلايا الكأس، تعمل بشكل مفرط. تبدأ في ضخ مخاط سميك ولزج أكثر بكثير مما يحتاجه جسمك بالفعل. هنا يأتي دور الكركمين، يحجب المسارات الالتهابية المسؤولة عن هذا الإفراز المفرط. دراسة نشرت عام 2021 في مجلة Phytotherapy Research اختبرت الكركمين على مرضى يعانون من إفراز مخاط مزمن مفرط، الاسم الطبي لإنتاج مخاط زائد. بعد 14 يوماً فقط، أظهر المشاركون الذين تناولوا الكركمين انخفاضاً بنسبة 34% في إنتاج المخاط مقارنة بمجموعة الدواء الوهمي. لكن الأكثر إثارة للاهتمام هو الاكتشاف الثاني من نفس الدراسة: أصبح المخاط الذي ما زال يتم إنتاجه أرق بكثير وأسهل في التخلص منه. أبلغ المشاركون عن انخفاض في نوبات السعال الليلية بنسبة 50% تقريباً. كيف تحضر حليب الكركم الذهبي؟ خذ ملعقة كبيرة من الكركم المطحون واخلطها في كوب من الحليب الدافئ. يمكن استخدام حليب عادي أو نباتي. أضف قرصة صغيرة من الفلفل الأسود، هذا ليس اختيارياً وسأشرح السبب. الفلفل الأسود يحتوي على مركب يسمى البيبرين، ووجدت دراسة في مجلة بلانتا ميديكا أن البيبرين يزيد من امتصاص الكركمين بنسبة 2000%. بدونه يمر معظم الكركمين عبر جسمك دون أن يفعل أي شيء. اخلط كل شيء معاً. يمكنك إضافة نصف ملعقة صغيرة من العسل إذا أردت طعماً حلواً.
اشربه قبل النوم ب30 إلى 45 دقيقة. لماذا يعمل؟ السائل الدافئ يهدئ حلقك فوراً. الكركمين يعمل على تقليل الالتهاب في مجاري التنفس خلال الساعات التالية. كثيرون يلاحظون فرقاً في السعال الليلي في الأسبوع الأول نفسه. للحصول على أفضل النتائج، اجعله عادة ليلة، ولا تتخطى الفلفل الأسود، لأن هذه الإضافة الصغيرة هي ما تحول هذا المشروب الدافئ اللذيذ إلى علاج قوي لإزالة المخاط. ستشكرك رئتيك عليه كل صباح عندما تستيقظ وتتنفس بشكل أوضح مما كنت عليه منذ شهور. لكن هذا مجرد البداية، لأن المشروب التالي يعمل بطريقة مختلفة ومفاجئة. المشروب الرابع، عصير الأناناس، بروميلين. قد يفاجئك هذا، لأن معظم الناس يفكرون في الأناناس كفاكهة استوائية تأكلها في الإجازات، لكنه يحتوي على أحد أقوى الإنزيمات الطبيعية لإذابة المخاط التي تم دراستها على الإطلاق. هذا الإنزيم يسمى البروميلين، ويوجد بتركيزات عالية في عصير الأناناس الطازج، خاصة في لب الفاكهة الذي يرميه معظم الناس. البروميلين هو إنزيم بروتيني، يعني أنه يكسر البروتينات حرفياً، والمخاط يتكون في معظمه من بروتينات سكرية glycoproteins، وهي سلاسل بروتينية تعطي المخاط هيكله السميك الهلامي. عندما يدخل البروميلين إلى جسمك، يبدأ في قطع تلك السلاسل البروتينية مثل مقص جزيئي صغير، مما يجعل المخاط أرق بكثير وأسهل في السعال والتخلص منه. دراسة نشرت عام 2012 في مجلة Biotechnology Research International وجدت أن البروميلين قلل من لزوجة المخاط بنسبة 46% عند مرضى التهاب الجيوب الأنفية المزمن وازدحام الجهاز التنفسي. أبلغ المشاركون عن تنفس أكثر حرية وانخفاض ملحوظ في نوبات السعال الليلية. دراسة أخرى في مجلة Inflammatory Research أظهرت أن البروميلين له خصائص قوية مضادة للالتهابات، حيث يقلل من تورم مجاري التنفس.